رابعا، تلك التي تتحول من حالة المضارع إلى الماضي بحذف أحد الحرفين المتشابهين. choose يختار، chose اختار، chosen. shoot يطلق، shot أطلق، shot. meet يقابل، يلاقي، يلتقي به، met قابل، لاقى، التقى به، met. feed يطعم، يغذي، يتغذى، fed أطعمه، غذى، تغذى، fed. bleed ينزف، bled نزف، bled. breed يربي، يولد، يتوالد، bred ربى، تولد، توالد، bred.